السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ اليوم بغيت نشارك معكم 30 pound ديال التريد اللي هو 15 كيلو، قريبه 15 كيلو. المهم هنايا عندي جوج عجنات، عندي ال force وعندي السيمولينا. هنايا عندي كل 2 كيلو د ال force بكيلو ديال السيمولينا. دائما كندوبلو ال force على السيمولينا. هنا عندي الزعفران، عندي السمن الحار، عندي الملحه. غادي هادو هما باش كنعجن انايا التريد. راكم عارفيني، déjà شاركته معكم في القناه. دابا غادي نعجنو بيدي، حيت بزاف ديال البنات كيقول لك شاركي معنا كيفاش نعجنوه بيدنا. كاين اللي ما عندهاش الماكينه، كاين اللي البنات في المغرب، كاين في دولات اخرين ما عندهمش الماكينه. انا غادي اليوم غادي نعجنو بيدي وغادي نوريكم. دابا غادي ندوز، غادي ندير الزعفران والسمن والملحه وباش غادي نخلطو. هنايا الملحه، واحد كيدير قياس ديالو د الملحه. عندنا هنايا الزعفران، عندي هنايا السمن حار، صافي. دابا غادي نبدا نخلطو غير بالماء بارد، ما غاديش ندير ليه الماء دافي، غير الماء بارد. صافي ها هما خلطتهم السيمولينا مع ال force، راه كيبان صفار، ها باش ما كيجيش كيقهم. دابا غادي نبدا نعجنو. غادي نخلطو مزيان وغادي نخليه يرتاح، ومن بعد هذا غادي ندلكو. دابا في الاول غادي نخلطو نخليه يرتاح. صافي هنايا وعجنتها، غير خلطتها، راه ما دالكاها ما والو، مخليها هكا. دابا هنا نخليها واحد نص ساعة ترتاح. غادي نغطيها بالميكا وغادي نخليها حتى ترخف على خاطرها. ديك الساعة نزيد ليها شوية د الماء وندلكها شوية وصافي. ما غاديش نعذب راسي معاها حيت غادي ترتاح. السرعة خلطتها ما دالكاهاش. صافي غادي نخليها. شوفوا ها هي ارتاحت، شوف كي ولات. ها دابا غادي نزيد لها شوية د الماء وغادي نعجنها. شوفوا ساهله، كنعطيها غير بونيه هاي هكا. بقاو تعجنوها، تزيدوا لها شوية د الماء، تعجنوها، تزيدوا شوية د الماء، صافي راه هي كتعجن. هاي حطيتها فوق ال potager هنايا. ها انت شفتي كيفاش كتطلق. هادشي ساهله، حتى هذاك الزعفران كيطلق فيها، كيطلق فيها مزيان. ها هي شتي، ها ما كتمحن ما والو، كل ما كترتاح العجينة كل ما مزيان. ما كتعذبكمش في الدلك، ما كتعذبكمش، واخا ديها وتجيبها دغيا كتدلك. ها هي دابا راه طلقات راسها. دابا غادي نبدا نقرصها. ها هما هنايا كورتهم، خليتهم مرتاحوا شوية. شفتي كيفاش كيجيو. ها هما خرجتهم صغيورين وخليتهم. دابا هنايا غادي نغطيهم وغادي نخليهم واحد 10 دقائق، عاد نبدا نطلق فيهم. شفتوا تبارك الله راه درنا كثير. هنايا درتهم في المقله ديال الضو، تعمدت نديرو في المقله ديال الضو، ما درتهمش اليوم في البوطه باش البنات المبتدئات اصلا يجيهم ساهل، حيت المقله ديال الضو كتجيب العافية، هي هذيك ما كتحرقهم ما حتى شي حاجة. ودرتهم صغيورين، ها راه ما درتهمش كبار قد المقله ديالي ديال الوجده الكبيرة. ها انت شوف راه ما كيتقطعش الطحين، هو الطحين يكون مزيان. ها طم بحال هكا باش تتحكموا فيهم. صافي ها هو التريد وجد، يلا ساليتو دابا. شتي كيفاش كيجي تبارك الله. هنا راه عندي 30 pound تبارك الله. ها هو كيفاش كيجي، تيجي بحال ورقة البسطيله. شتي الزعفران كيفاش كيجي فيه. بدك تتبان منه. ها هو دابا غادي نقطعو باش غدا ان شاء الله نصيفطو لمولاتو. ما تحلش، نحلو ونقطعو. فهنايا كندير جوج مع جوج، كنبدا نطويهم بحال هكا، نحطهم هما كنحلهم هذا غير كيتحلوا كيجيو تقطع ساهلين. كنبقاو بحال هكا حتى تنكملو. هكذا كيفاش كيجي. رهيف هكا باش كيجيكم ساهل في التقطاع، وكتلويوه مازال سخون، ما تخليوهش يبرد، غير تساليو الخبيز صافي بداو تقطعوه، لويوه وقطعوه. ها هو لويتو كامل، شفتوا باش كيجي ساهل. المهم راه تسمعوا الصوت ديال يوسف كل فيديو تبقاو تسمعوه. دابا هنايا بديت تنقطع فيه هاد الحاشية، كنحيدها ليه هكا بالمقص هادي، صافي كنبدا نقطع هكذا. تقطعوا غليظ زعما عريض ولا قصير، هذاك الشيء تيبقى اختيار ديالكم. يوسف راه كيجغون حدايا. ها هو التريد تسالى، ساليتو قطعتو. ها نتوما كيفاش كيجي تبارك الله، ما كاينش ما احسن من الحاجة ديال اليد. شوف هنا راه كتير، الطبق راه كبير، هنا يقول شي 15 كيلو يمكن. هنا ما كيبانش الحجم ديالو كبير ديال الطبق، لكن راه تبارك الله راه كتير. المهم هنايا كنوصلوا لاخر الفيديو، تهلاو في راسكم، ان شاء الله نشوفكم فيديو اخر.